اهلا بيكم يا جماعه في فيديو جديد، فيديو برضه خاص عن ماتش الاهلي والاسماعيلي. بس المره دي مش عن التحاليل ولا عن الحالات التحكيميه، المره دي عن الفرص الضايعه للاعيبه النادي الاهلي في الماتش. اول فرصه ضايعه معانا كانت في الدقيقه التاسعة، والكره اللي كانت لامام عاشور سددها تسديده حلوه قوي قوي، بس حارس الاسماعيلي تصدى ليها. التاني حالة معانا يا جماعة، أو تاني فرصة معانا، وهي في الدقيقة 15 شوطة محمد هاني. تالت فرصة معانا يا جماعة وهي في الدقيقة 25، وهي ضربة جزاء حسين الشحات اللي ضاعت. وهنيجي للدقيقة 44 وهجمة إمام عاشور. بس إمام عاشور كالعادة اختار الحل الصعب، وهو إنه يشوط وضيع على النادي الأهلي فرصة هدف وقتها. وقت المحتسب بدل من الضائع في الشوط الأول، النادي الأهلي جات له فاول من ناحية الشمال لعبها حسين الشحات. كان زماننا شفنا الكورة هدف دلوقتي للنادي الأهلي. بس بالنسبة لي اللي كان هيتملك فيها أكتر من التاني هو اللاعب أحمد رضا، عشان كده تدخل جراديشار أثر عليها وضاعت الكورة زي ما احنا شفنا. نيجي للدقيقة 47 وهي بداية الشوط التاني، وضياع انفراد بغرابة شديدة جدا من المهاجم جراديشار. وهنا في الدقيقة 58 يا جماعة جت هجمة لجراديشار. الهجمة ديت أنا مش هلوم عليه، لأن التصرف الوحيد ليه إن هو يشوطها. ما كانش ينفع يبصيها لإمام عاشور، لأنه لو كان بصاها لإمام عاشور كانت هتتحسب تسلل واضح. بعديها بدقيقة على طول هجمة تانية برضه لجراديشار، أو هجمة تالتة لجراديشار عامة، في الدقيقة 59. وبكده يا جماعة نكون خلصنا كل الفرص الضايعة بتاعة النادي الأهلي، واتكلمنا في كل صورة وشرحنا ايه اللي كان المفروض يحصل. طبعا في ماتش الزمالك مش هينفع ان لعيبة الأهلي تضيع هجمات بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. انت النادي الأهلي بالهجمات ديت المفروض كان الماتش يخلص 8 ولا 9 بسبب الهجمات اللي ضاعت ديت. فنتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان اللعيبة في ماتش الزمالك تكون فايقة شويتين، ويقدروا ان هم يسجلوا اي فرصة تجيلهم بحيث نحسب الماتش وناخد الثلاث نقط بتوع ماتش الزمالك. ما تنساش في النهاية لو عجبك الفيديو تعمل لايك واشتراك للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. في أمان الله.